يا حسن، انت جايبني هنا عشان نجري الفتحه؟ تجريها بس مش دلوقتي. مش هنجري الفتحه يا حسن؟ تعالي الاول. في انت جايبني هنا ليه؟ مش عايز اسمع حسك. مالك زي ما تكون عامل عمله. انت عايزه تفضحيني انا بنت الكلب؟ الله يخرب بيتك. ايه اللي خلاني جيتك؟ ما انا بصدقه. هو قال لي انك فاضي، وان المقام مش مقام، وان البركات الناس بتقول عليها مش حقيقه. بس انا عايزه حد اتكلم معاه، حد اقول له على في قلبي. مش عايزه يسيبني، مش عايزه بعد ما بقى جنبي واتطمنت للدنيا تقلب وشها العكر وترجعني تاني مكسورة الخاطر. بنت عمو زينب دي كلامها حلو، كلامها يوزن العقل يخليه يروح لها، وانا عارفه قلبه فاضي. قلبه فاضي. جوزني وبحبه، لكن هو لا، هو جوزني عشان بيدور، ولازم اكون انا اللي بدور عليها. اعمل ايه يا ربي؟ مفيدة، مالك يا بت؟ الحقيني ست فريدة، الحقيني سايقة عليك النبي، أنا بموت. من هربوكي سود يا بنت المفضوحة؟ إيه اللي عملتيه ده؟ الحقيني، أنا بموت يا ست فريدة. أعمل فيك إيه دلوقتي؟ مش عايزة أسمع حسك، مش عايزاكي تتكلمي. حاضر. قومي. واد يا متولي، جيب التوك توك تعالى هنا.
على البيت يا ولد. ايه يا عم، ايه يا عم، انا قلت انت رايح في السابع نومه. مالك يا صاحبي، مالك؟ في مصيبه. مصيبه؟ خير كفى الله الشر. البنت مفيده. ايه ضربتها وبتهددك ولا ايه؟ لا لا، امال مالك قلقان منها كده ليه؟ دي بنت ولا تسوى. يا عم كبر دماغك، اعمل انك ما تعرفهاش، اعمل انك ما تعرفهاش. ماتت. ماتت؟ يلا خدت الشر وراحت. انا بتكلم جد. جد؟ مين دي اللي ماتت؟ انا قتلتها. قتلتها؟ يا دي المصيبة، قتلتها ليه؟ اللي حصل ما كنتش اقصد، انا كنت عايز اسجدها بس. وجدتها فين؟ جنب المجام. جنب المجام؟ يعني قتلت القتيل ورميته في الشارع عشان اللي رايح واللي جاي يشوف المصيبة اللي انت عملتها؟ قوم وريني وديتها فين؟ تعال تعال، ما تخافش، تفرج الناس علينا. هي فين؟ كانت هنا. طرحتها ايه؟ انت متأكد انها ماتت؟ طب تعالى معايا، تعالى معايا. على فين؟ تعالى، مش لازم حد يشوفك هنا خالص، وبكره الصبح هنعرف ايه اللي حصل. لا انا مش هتحرك من هنا غير لما اعرف جدتها راحت فين. راحت في 60 داهيه، هي واللي جابوها، هي واللي جابوها. مش لازم حد يشوفك هنا، ما نتصالح بيها، هتودي نفسك في داهيه. طب هنروح فين؟ ايه هنروح. لا لا مش عايز اروح، انا مش على بعض ومش مطمن. تعالى بات عندي، تعالى بات عندي. لا انا عايز اقعد لحالي، هقعد لحالي. تقعد لحالك؟ تقعد لحالك فين يا ابن المجنونه؟ طيب يا حسن.